جماعة ازيكم؟ فيديو النهارده هنتكلم مع بعض عن كل حاجة تخص كلية التربية الرياضية، من أول المواد الدراسية، التنسيق، كل حاجة تخص كلية التربية الرياضية. ولو في أي حاجة أنا نسيتها أو أي حاجة محتاجين تقولها كالعادة فاكتبوا لي تحت في الكومنتات ونحرض عليكم بإذن الله. ومبسوطة قوي إن الفيديو اللي فات اللي هو بتاع كل حاجة عن تخص امتحانات القدرات وكل حاجة، الحمد لله أنا قدرت أجاوب على كل الكومنتات اللي جات لي، مع إنها كانت كتير قوي، بس ممكن أكون سقطت حاجة أو أي حاجة، بس إن شاء الله هقدر أجاوب عليها في الفيديو ده إن شاء الله، يعني شوية منها. ف يلا بينا نبدأ الفيديو. ولو في أي سؤال محتاجين تسألوا أي حاجة ناس تقولها فاكتبوا لي تحت في الكومنتات ونحرض على فيديو صغير في الكومنت لو محتاج أي حاجة. تمام، بس حلو. المهم يلا بينا نبدأ الفيديو. أول حاجة محتاجين نعرفها طبعا اسم الكلية. اسم الكلية اتغير السنة دي بقى اسمها كلية علوم الرياضة بدل تربية رياضية. أعتقد في منكم كتير عارف أو ظهر لكم في التنسيق أو في الامتحان القدرات برضو، فأعرف إن الكلية اتغير اسمها من كلية تربية رياضية لكلية علوم الرياضة، ده في أغلب الجامعات تقريبا. دي أول حاجة. تاني حاجة التنسيق. التنسيق يا جماعة بيبدأ من 50%، محدش يخاف. عندك دور تاني، ده برضو سؤال مكرر. عندك دور تاني، ادخلي الدور التاني عادي جدا، يعني ادخلي الدور التاني روحي امتحني. اول حاجه اهم حاجه تمتحني امتحان القدرات قبل 30/7 عشان اخر 30/7 ومش هيمتد تاني، عشان هما مدوا اول مره فمش هيمدوا تاني مره. تمام، روحي امتحني امتحان القدرات اول حاجه، بعد كده عادي ذاكري الماده اللي عليكي وروحي امتحني، وانت كده كده هتكوني مرحله ثالثه فهتنزل في التنسيق وهتدخليها عادي جدا عادي. تمام، ده اول سؤال يعني. وحتى لو الكليه بتاخد من 5%، حتى لو محافظتك مش بتاخد من 5%، فهي بتاخد من محافظات تانية، يعني عادي ممكن تروحي محافظة تانية تكتبي كل المحافظات وتروحي محافظة تانية، وممكن تعملي تقليل اغتراب. اعتقد ان هي فيها تقليل اغتراب. تمام. او ده او تقريبا اول سؤال يعني متداول. لو في سنوات سابقة فانت بتروحي تقدمي في الكلية نفسها. تمام. ده السؤال بقى المتكرر، اللي هو السؤال مكرر قوي: الكلية منفصلة ولا من الدكاترة بيدونا ايه وخايفة والحاجات دي كلها؟ جماعة الكلية منفصلة، الكلية بنات بس. حتى لو في جامعة زي جامعة اسكندرية، اقرب مثال ده اللي انا عارفاه، ان في جامعة الولاد في حتة، تمام، وفي جامعة للبنات في حتة. انا معرفش اللي في القاهرة، معرفش حاجة، بس في جامعة طنطا في نفس المجمع كلية التربية الرياضية، هي نفسها كلية البنات مع الولاد، بس البنات لوحدهم والولاد لوحدهم في حاجة لوحدهم خالص. تمام، مفيش أي حاجة بتجمعكم. والدكاترة اللي بيدوكي عملي كلهم بنات. تمام. في المدرجات النظري، يعني في المحاضرات النظري، يصادف مرة مرتين ثلاثة أقصى حاجة يعني إن في دكتور هو اللي بيديكي، وده عادي جدا في أغلب الجامعات. لو أنت حتى لو دخلت أي كلية فأي دكتور هو اللي بيدخل يدي المحاضرة. تمام، بس اغلبيه المحاضرات بتاعت كل المحاضرات بتاعت العملي كلها بنات. تمام، وبتكونوا في صالات مغلقه، كل حاجه بتاخدوها في صالات مغلقه. حتى لو انتوا في التراك او في ملعب زي ميدان المضمار، زي العاب القوى والحاجات دي كلها، فانتوا بتلبسوا، الدكاتره بتراعي ده جدا، وبتلبسوا حاجه انتوا بتناسبكم. المهم تكون حاجه رياضيه، حاجه تعرفوا تتحركوا بيها، حاجه تكون سهله. تمام، وبعد كده بتروحوا تغيروا على طول. يعني انا اعرف ناس منتقبه كتير جدا ودخلت الكليه وبتتعامل ومختمره وعادي جدا، بتتعامل جدا يعني سهله. هي حسب لبسك، حسب ستايلك، انت هتعرفي انت تنسقي الحاجات دي. تمام، ده اول سؤال متداول قوي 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 يعني. تمام، ما تخافوش وكل حاجه هتبقى سهله وتمام عادي. اقسام والتخصصات بتاعه الكليه هي عباره عن ايه؟ اول حاجه عندك 4 اقسام في الكليه: قسم تدريس، قسم اداره، قسم ترويح، قسم تدريب. تمام. عندك قسم علوم الصحه، لا هو مش، ما عندكش قسم علوم الصحه، بس انت بتدرسي في ال4 سنين بتاعه الدراسه بتدرسي كل حاجه، يعني كل ترم بتاخدي ماده من قسم علوم الصحه ده، فبتكوني واخده كل حاجه عن علوم الصحه كلها مع التخصص بتاعك. يعني بتاخدي تشريح، بتاخدي فسيولوجي، بتاخدي تاهيل حركي، بتاخدي تاهيل المعاقين، تاخدي كل حاجه حرفيا، اسعافات اوليه، كل حاجه. تمام. ده كل الردين. بتاخدي برضو علم نفس، ده برضو بتطول 4 سنين. تمام، احنا هنتكلم دلوقتي عن الماده الدراسيه. تمام، عندك اول حاجه عندك اداره وتدريس وترويح، دي كلها ده كله يعني بتاخدوها كلها مره واحده كتله. تمام، تدريب بتتخصصي في لعبه واحده بس، عشان التدريب بتكون منقسمه لالعاب: العاب فرديه، العاب الجماعيه والالعاب الجماعيه والمضرب،
الالعاب القتاليه اللي هي الدفاع عن النفس، السباحه، والتمرينات العروض الرياضيه، و بص كل حاجه تمام، عشان مش فاكره، بس كل حاجه بتاخدوها تقريبا، وبتاخدوها مش تقريبا، وبتتخصصوا في لعبه واحده بس. يعني مثلا تتخصصوا في الالعاب الفرديه، مثلا مختارين في الالعاب الجماعيه مثلا تنس ارض، فانتوا بتتخصصوا في تنس ارض تمام. اخترتوا الملاكمه، اخترتوا مصارعه، بتتخصصوا في لعبه واحده فقط. يا رب اكون قدرت اوضح المعلومه دي. وعشان ده مواد كبير قوي، ففي جامعات ما تطبقش على نظام الساعات المعتمده، فانت بتختاري مثلا لعبتين، ففي جامعات بتختاري منها لعبتين، لعبه فرديه ولعبه جماعيه، وعلى حسب جامعتك. فانت ما تخش الكليه هتكوني فاهمه عارفه النظام، يعني لما تدخلي الكليه هتكوني عارفه النظام هيمشي ازاي، وتعرفي كليتك ماشيه على حسب نظام ايه. هو نظام الساعات المعتمده ده هيجي لنا بقى. ايه هو نظام الساعات المعتمده؟ ده بيكون نظام ليكي ساعات ساعات لازم تخلصيها خلال السنه. حتى لو نزلت في ماده مثلا هتاخديها سمر كورس عشان تخلصي الساعات بتاعت السنه دي. لو سبت مثلا الماده للسنه الجايه، فانت مش للسنه بتاعت سنه تانية. لو نزلت في سنه اولى في ماده ورحت تانية، بتروح تانية عادي تمام، بس بتكون عليك الماده دي لازم تخلصيها عشان تكوني اكتملت الساعات بتاعت سنه اولى. هتفهمي اكتر لما تخشي الكليه. انما النظام القديم بيكون مثلا لو نزلت في ماده بتكوني باقي اعاده من السنه اللي قبلها. هو نظام هتفهموه اول ما تخشوا الكليه، وتعرفوا النظام الكليه بتاعتكم ماشي ازاي تمام. ده كده تقريبا. يا رب اكون وضحت الحته دي قوي، ولو ما وضحتش فاكتبوا لي تحت في الكومنتات، وان شاء الله هقدر اوضح لكم اكتر. نيجي بقى على المواد اللي انتوا بتدرسوها في الكليه. بتدرسوا كل حاجه في الكليه، بتدرسوا اولى وثانيه، بتدرسوا كل حاجه تقريبا في الكليه. تنس ارضي، تنس طاوله، كاراتيه، مصارعه، ملاكمه، كره سرعه، سباحه، انقاذ، كره ميه. بتدرسوا كل حاجه بحيث ان انتوا لما تدخلوا سنه ثالثه تكونوا عارفين انتوا حابين ايه تتخصصوا فيه. يعني انتوا بتدرسوا من مواد اداره، بتدرسوا من مواد ترويح، بتدرسوا من مواد تدريس، عشان تقدروا تختاروا بعد كده في التخصص انتوا هتختاروا ايه. بتتخصصوا بتاخدوا كل المواد دي، وبعد كده بتتخصصوا في سنه ثالثه بتبداوا تختاروا التخصص اللي انتوا هتختاروه، وبعد كده بتمشوا عادي بقى. دي تقريبا كل حاجه. نيجي بقى على الشغل، وهطلع من الكليه ايه وهعمل ايه. الكليه بتحلك اكتر كليه مش بتقيدك ان انت تشتغلي في حاجه واحده. يعني مثلا مش عشان انت ممكن، يعني انت مش بتقيد لك حاجه معينه. انت كمان ممكن تشتغلي في سنه اولى، يعني انت بتنزلي تدريب في اي لعبه تختاريها. مثلا حابه تكوني مدربه جمباز، فبتنزلي تدريب في اي اكاديميه او اي حاجه، وتنزلي تتدربي، وبعد كده تنزلي الشغل، وبعد كده تطوري اكتر، وبعد كده تاخدي شهادات من غير ما الكليه كمان تكون مهيئلك ده كله. بعد كده لما تتخصصي تختاري لعبه تانية غير الجمباز، تتدربي فيها وتنزلي تلعبيها وتكوني متفوقه فيها اكتر تمام. حتى لو هتختاري قسم تدريس، فمش بتقيدك بس انت هتكوني مدرسه، لا انت ممكن تختاري لعبه كمان تدربي فيها. حتى لو انت هتختاري تدريب، فانت برضه مش بتقيد لك انت تكوني في تدريب، لا انت ممكن تكوني بتدرسي عادي، تروحي مدرسه وتدرسي عادي. ترويح بيقدم لك تروحي تشتغلي في دار المسنين والحاجات دي كلها. ما تخشي كمان تربيه عملي، فانت الكليه بتاهلك ان انت بيكونوا متفقين مع الاكاديميات والحاجات دي والنوادي وده كله، ان انت تروحي على حسب التخصص بتاعك. يعني التدريس بيروح مدارس، التدريب بيروحوا نوادي، الاداره بيروحوا اداره النادي، بيمسكوا اداره النادي وبيروحوا يتدربوا فيها. قسم الترويح بيروحوا لدار المسنين، لاقرب مركز، الحاجات دي كلها. يعني الكليه بتأهلك لده كله، وشغل كتير قوي. يعني بص، انت ممكن تاخدي شهاده انقاذ وتشتغلي في السباحه من اول 3 شهور في الكليه. مش بتوع الاداره بيشتغلوا بيكونوا اداريين واعلاميين، في الاعلام الرياضي. ترويح بتشتغل اللي في دار المسنين. حاجات كتير قوي مش بتقيدك فيها الكليه تمام. تشتغلي في جيمات، كل حاجه. وده احسن حاجه بتميزنا في الكليه تقريبا. بعد كده مميزات وعيوب الكليه. في ناس كتير بتحس ان في عيوب كتير للكليه، ده على حسب شخصيه اللي مقدم في الكليه او اللي داخل الكليه. يعني ناس كتير مش بتحب الحركه، مش بتحب بهدله. الكليه مش هقول هي سهله ومش بهدله، لا، مرهقه قوي وتعب قوي ووقت كبير قوي بتاخديه. يعني انت مش بتلاقي حاجه تانية جنبها تعمليها غير الكليه،
بتخلصي بتروحي من 2 الصبح تخلصي الساعه 4 العصر، بالذات في اولى وثانيه بتكون مرهقه قوي قوي في اولى وثانيه. ف بتشوفي ما بتشوفيش اهلك كتير، يعني انت بتكوني جايه مرهقه تعبانه هتنامي عشان تصحي تاني يوم الصبح تروحي الكليه، فارهاق وتعب. في ناس كتير بتشوفها ان هي فيها عيوب، بس انا بالنسبه لي عيوبها دي بالنسبه لي عملت لي حاجات كتير قوي. يعني انا واحده فراقه قوي وما بحبش القعده يعني كده دايما، بحب اروح هنا وهنا وهنا، بتفضي طاقتي وتخليني ابقى اعمل حاجات تانية جنبها. يعني هي بالنسبه لي بتفضلي طاقه كده، فهي بالنسبه لي مش عيبها كبير بالنسبه لي، لكن في ناس كتير بتشوفها عيب كبير. مميزاتها كتيره برضو على حسب الشخص اللي قدام، يعني الشخص اللي داخلها برضو بتغير لك شخصيتك تماما. يعني فعلا حرفيا بتديكي شخصيه غير انت داخله بيها، ف بتديكي كده شخصيه قياديه حلوه قوي. الناس اللي مش بتعرف، اللي عندها ثقه قليله بنفسها، او مش داخله الكليه مش معترفه ان هي ممكن تقف قدام ناس او قدام مجموعه او قدام مدرسه او قدام مثلا بتدرب عيال صغيره، مش عارفه هتسيطر عليهم ولا لا. الكليه هتعلمك ده جدا جدا جدا. بصوا انت اول ما تخشوا الكليه هتعرفوا قد ايه الكليه هتضيف لكم في حياتكم كتير جدا. اعتقد كده وضحت لكم كل حاجه تقريبا عن الكليه، او كل حاجه محتاجين تعرفوها عن الكليه، من حيث الشغل، من حيث المواد الدراسيه، ده كله. في ناس كتيره داخله على اساس ان هي هيكون في علاج طبيعي او في قسم علوم الصحه، هيأهل كل حاجات كتيره قوي، بس لا يعني تعمقوا قوي في الموضوع ده اكتر، يعني هتأهل كل حاجات تانية اكتر بكتير من ده. تمام. اتمنى الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه حتى لو جزء صغير قد كده. ولو في اي سؤال محتاجين تسالوه او اي حاجه محتاجين تعرفوها اكتر، اكتبوا تحت في الكومنتات، وبرضه هرد على كل الكومنتات، ولو في اي حاجه هجاوب على الفيديو زي ما انا قلت. بس كده، اشوفكم الفيديو الجاي، وما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه، خلينا نوصل ل 1000 مشترك بقى. وبس كده، باي.